connected. لاسين ولا مسكين؟ شوف شي واحد قدامك هو اللي على سلامة بعدا صح؟ بعدا ما طراولو هذا هو المهم لي شو غنديرو ان كونستا على ميابلو صح؟ عندك دي ديغا حتى انا عندي دي ديغا راسك شنو واقع لي انا دابا؟ شنو؟ وحق الله الا يلاه مخرج دوك بيا يلاه دابا وهاد التياز الله سالات لا لاسيونس سالت لي الله شوف يلاه سالت لي الله شوف نوري لك راه مصيفط السيد نتسنى في الاول فين خرجت في يد دوبل نوريها لك هي هنايا شنو بغيتي نديرو؟ تخلص اخويا هادي وصافا تيفاني هنا فيها وصافا انا علاش داير لاسيونس باش هي اللي كتخلص كتقول لي دابا انا نخلص من جيبك حيت انت ما عندكش لاسيونس واش فهمتيني انا ولا لا حيت انا خصني نخلص على موتوري ولاسيونس خصها تخلص لي حيت دابا انا فوتيف انا دخلت وراك كنتسمى انا اللي فوتيف ولكن ماشي انا اللي خصني نخلص ليك لاسيونس ديالي دابا حنا تنقولوا الاميابل صافي ولكن الاميابل خصها تكون شي حاجه اللي انت باغي الاميابل شي حاجه اللي غادي با غون شوز زعما انا باش ولكن هادي غادي تكون غون شوز انت ما وقع لك والو انا ما وقع انا اللي خسر انت ما وقع لك والو انا باقي ما عارفش شي راه شي مره كان غير الزعزع غير واحد ضرب لي الرويضه اللورانيه لقيت لو كابل اللي كي ترونسمي لا فيتيس هنايا الكونتور كيدير 2500 ما بقاش خدام انا اللي يمكن لي ندير معاك هو ان كونستالا ميابل هذا هو اللي يمكن لي ندير الا بغيتي نخلي لك نمرتي نتلاقاو فوق ما بغيتي ندير معاك الكونس الا كان عندك كيفاش دير باش انا خرجت طوموبيل جديد هذا انا باغي نحطها للبيع ولكن راه فراسك ما عندكش الحق تسوقي الا ما كانش عندك اسيونس دابا الا كان انا نقولك انا حيت باغي نساعدك انا حيت باغي نساعدك بالي ما بغيتيش تساعد ماشي لا شوف الا كان عندك الا كانت عندك شي سوليوشن باش تقاد لاسيونس سوليوشن سي كو ان فيت انا جي ديجا اشتو اون فواتور يعني هادي انا راه جبي لا ميتر اون فون دابا حنايا كندويو هادي لي با اسيوري يعني الا جينا نديكلاريو غيلقاوك انت ما عندكش لاسيونس وانت جبد لك الصداع هادشي علاش انا باغي نساعدك قلت لك شنو قلت لك انا زعما الاخر بحال تعاون معايا على هادي يعني الا كان انت لا ولكن دابا شوف انا اللي يمكن لي نقول حيت انا غير خصني نشوف موطوري مالو ونصرف عليه ما يمكنليش عاود نصرف حتى على ديالك انت ما وقع لي والو صافي ما عندك ما تعرف راه شي في الموطور بحال هكا ما عندك ما تعرف انا غير كيطيح ليا كنخاف صافي الله يعاونك